هذا هو الشكل النهائي ديالها الخوت. التقليب راه كيتقلب ساهل ماشي صعيب ولا. هذه هي الكماله ديال الفيديو اللي فات الخوت. هانتوما راه قريب نساليها دابا، بقاو ندير لها غير واحد جوج دورات ولا ثلاثة وغادي نساليها. الفيديو ديال الكماله اللي فات مبغيتش ندير لكم الفيديو طويل بزاف، حيت الفيديو غيجي طويل بزاف الا درتو كامل غيجي فيه شي نص ساعة ولا داكشي علاش قسمت لكم الفيديو. هانتوما الخوت دابا مبقالاش بزاف، غير شي جوج دورات ندير ليها وصافي. كنمشيو معاها هكا كنخيطو على هاد الشكل هذا، نمشيو معاها هكا نيشان. دابا بحال اللي كتبني نيشان باش تخرج لينا على هاد الشكل هذا. نوريكم الطريقة كيفاش دايرة وكيفاش تقلبوها الخوت. تبعوا الفيديو باش تعرفوا الطريقة ديال كيفاش كنكملوها، كيفاش كنقلبوها باش كتجينا داكشي على الوجه ديالها. نمشيو معاها هكا على هاد الشكل هذا، نزيدها واحد الدورة وصافي. نزيد لها واحد الدورة وغادي نقلبها. هذه هي الخدمة، ما تزيروش الطرسان هكا باش ما تجيكمش مقوصة بزاف. شفتي؟ تكونوا كتخدموا ما تزيروش الطرسان، خليو الطرسان يمشي مرخوف. ايوا هكا نيشان صافي. راه غير البداية شوية صعيبة وصافي، غير كتكمل كتطلعها كتبقى تجيك عادية الخدمة ديالها صافي. دابا ما غادي نساليها، غادي نزيد غير الدورة هادي، وهذا هو الشكل النهائي ديالها الخوت. راه ساهل وماشي صعيب في الخدمة ولا، هي عا كتدي شوية الوقت وصافي، اما في الخدمة راه ساهلة الخوت. هانتوما هادي هي الطريقة، الشكل النهائي ديالها هو هذا. كنوصلو حتى لهنايا، كنوصلو هنا كنرتقو هكا بالخيط مزيان باش ما يتفسخ ما والو، كنرتقو على هاد الشكل هذا. هانتوما نجيبو هكا من لهنايا باش ما كيتفسخ ما والو، كنرتقو كنقطعو بالمقص، وهذا هو الشكل النهائي ديالها الخوت. التقليب راه كيتقلب ساهل ماشي صعيب ولا. هانتوما هذا هو الشكل النهائي ديالها الخوت. راه كنعمروه، حنا كنعمروه بالقطن باش كتجينا عامرة، كتجي عامرة هكا كيجي. يلاه تحياتي لكم، عطيو لي الرأي ديالكم في التعاليق، واللي ما فهمش شي حاجة يكتبها لي في التعاليق. تحياتي لكم.